السلام عليكم ورحمة الله متتبعي الكرام على سميرة كويزين. مرحبا بكم. اليوم كنقدم لكم وصفة التين صغير كرموس بالعامية المغربية، بالتتبيلة رائعة، كيتقدم بالملح والكمون، كيجي هائل البنات. ما تنساوش تعملوا j'aime الى عجبكم الفيديو، ضغطوا على زر الاشتراك subscribe abonner. هذا هو الكرموس، كناخذوه قبل ما ينضج من الشجرة، كنغسلوه مزيان من التراب ومن الاوساخ، وكنقطعوه على 4، كنحيد ليه المؤخرة اللي كتكون الجزء اللي كيكون ملتصق بالشجرة، وكنقطعوه على 4 وكنضيف ليه الماء الكافي اللي غيغطيه باش يتسلق فيه. من كيتسلق جيدا كنجربو بالموس، كنتكو فيه الموسى، كتيبان لينا انه راه نضج. حيت منه داك الماء الساخن ضفت ليه الماء من الثلاجة وضفت له معلقه كبيرة د الملح، وهاد العملية باش يبقى محافظ على الخضوريه ديالو البنات. وصفيته مزيان، تقطر مزيان من الماء، ودرت في اناء درت قليل من زيت المائدة، ملعقة من التحميره بابريكا، قليل من البزار، وكمية اكبر من الكمون، ربع ملعقة بزار ونصف ملعقة كبيرة تحميره، ونصفها نصف ملعقة كبيرة كمون. وهنايا بعد ما تشرب ديك التتبيله ضفت ليه الخل الابيض على حسب الذوق، على حسب الدرجة ديال الحموضة اللي كتبغيو، وكيتقدم في هذا الشكل هذا. البنات ما تصدقوني، هذه الوصفة رائعة رائعة، تستحق التجربة. وإلا جربتوها عجبتكم ديروا لي تعليق، ما تنساوش ديروا j'aime و share، مشاركة الوصفة مع الاصدقاء والعائلة لتعم الفائدة، وشكرا لكم جزيلا. هنا درت ليه تقديم بسيط في الطاجين فردي، وكيتقدم مع الملح والكمون.